السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، ما تداوله وسائل الاتصال مؤخرا عن موضوع خلط الحليب مع دواء السعال أو ما شابه ذلك، فهذا أو ما تداوله الناس في هذا الموضوع هو عار عن الصحة تماما بإذن الله. أخي الكريم، تابع معي لكي تعلم ما هو الصحيح وما هو الخطأ. كما ورد في هذا الموقع، طبعا هذا الموقع ليس بموقع عادي، وهذا الكلام ليس في هذا الموقع فقط، بل في كثير من المواقع تطرقت إليها وبحثت عن هذا الموضوع لأتأكد من صحة الكلام بإذن الله. كما ورد هنا، لا يوجد تحذير صادر من جهة سلامة دوائية بخصوص حدوث تسمم نتيجة خلط الحليب بأي دواء، وبعض الأبحاث أشارت إلى تأثير اللبن على امتصاص الجسم لبعض المضادات الحيوية، ولكن دون الإشارة إلى تسمم، بل نصحت بعدم شرب اللبن قبل تناول بعض المضادات الحيوية بساعة وساعتين بعده، وذلك انظر أخي المسلم، وانظري أختي المسلمة، وتيقني إلى هذا الكلام. نصحوا بعدم شرب اللبن قبل تناول بعض المضادات الحيوية بساعة أو ساعتين بعده، وذلك من أجل الحرص على امتصاص أفضل للدواء. واضح الكلام أخي المسلم، أختي المسلمة؟ واضح الكلام؟ من أجل الحرص على امتصاص أفضل للدواء، وليس تحذيرا للتسمم أو ما شابه ذلك. وهنا كمان أيضا ذكروا لا يوجد أي تحذير خاص بأدوية الكحة تحذر من استخدامها مع اللبن. كذلك هناك إشاعة بموت طفل تناول اللبن مع دواء الكحة، هذا طبعا غير صحيح بإذن الله. بعيدا عن المصادر العلمية، فإن المنطق وحده يمكن أن يخبرنا بنتيجة هامة إذا وضعنا أمامنا بعض المعطيات. هناك جهات دوائية عالمية لا تصرح بإنتاج دواء إلا بعد تأكد من أمانه بقدر كبير، أي لا يمكن إنتاج أي دواء إلا أن يتأكدوا من أمانه في حال استخدم المريض أو من يعطي الدواء للمريض أي منتج آخر قبل أو بعد استخدام الدواء، مثل اللبن وما شابه ذلك أو الحليب. الأطفال يعتمدون على اللبن بشكل يومي في غذائهم، ولذا من الصعب التصريح بدواء يسبب تفاعل ضار مع أهم مكون غذائي للأطفال، أي أن الطفل مثلا يرضع الحليب من ثديي أمه أو من صدر أمه كل ساعة أو كل نصف ساعة تقريبا، وبعدها يمكن أن تقوم الأم بإعطاء جرعة من الدواء للطفل مثل السعال مثلا أو أي دواء ما شابه ذلك من أدوية الالتهابات أو ما شابه. فكيف نقول أن اللبن مع دواء الكحة أو دواء السعال يسبب تسمم قاتل، وهذا الطفل خلال أقل من نصف ساعة يرضع مرة أو مرتين من صدر أمه ولا يتأثر بأي دواء؟ فهذا الكلام باطل بإذن الله. أخواني أعزائي، الحديث في هذا المجال طويل جدا، والصفحة تتكلم عن كثير من المعطيات وكثير من الأسباب لا تتأثر بأي دواء مع اللبن أو الحليب. أخواني أعزائي، فهذا الكلام المنشور في هذا المقطع، في مقطع الفيديو الذي تداوله وسائل الاتصال مؤخرا، هو كلام عار عن الصحة، وأرجوكم وأدعوكم أن تتيقنوا وتتأكدوا من أي خبر منشور قبل نشره أنت
بالمقابل. وأستودعكم الله، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.